دابا غادي نمشيو لهاشور ا 4 كوادرون. يعني دائما حنا مازال في الهاشور السيري، يعني مازال خدامين في الهاشور السيري. Pour obtenir une réversibilité 4 quadrants, il suffit d'associer tête bêche de hacheur réversible à 2 quadrants. يعني هذا الهاشور اللي هو 4 كوادرون هو على المونتاج هذا اللي عندنا هاشور 4 كوادرون. هذا المونتاج ديال هاشور 4 كوادرون يعني جمع لينا بين فيه في الداخل ديالو جوج ديال لي مونتاج دو كوادرون اللي كنا شفنا من قبل. Donc, il suffit d'associer tête bêche de réversible à 2 quadrants. يعني هذا المونتاج اللي هو 4 كوادرون فيه في الداخل ديالو جوج ديال لي هاشور ا 2 كوادرون. اذا الهاشور الاول ا 2 كوادرون هو هذا دي 1 دي 2 كا 2 اللي هو هذا لي زيليمون اللي كاينين فيه. الهاشور الثاني هو اللي هذا اللي بالكغا، يعني 4 خوا كا 4 دي 4 دي 3 هو هذا الهاشور الثاني. يعني هذا الهاشور ا 4 كوادرون يعني هو عباره عن مونتاج اللي هو جمع لينا جوج ديال لي مونتاج اللي هما ا 2 كوادرون. داكوغ اللي شفنا من قبل. بالنسبه لهاد الحاله هادي يعني اللي هو المونتاج هاشور اولا كنقولوا هاشور ا 4 كوادرون، عندنا دو بوسيبيليتي. يمكن يكون الكورون موجب، يمكن الكورون يكون سالب. عندنا دو بوسيبيليتي. غنفترضوا ان الكورون اللي كاين هنا موجب، يعني في هذا السونس هذا نفترضوا ان الكورون موجب يعني في هذا السونس هذا. يعني بما ان الكورون موجب في هذا السونس هذا يعني غنخدموا بهذا الهاشور ا 2 كوادرون هذا الاول ياك. والحاله الثانيه اللي هي الكورون غيكون سالب، يعني الكورون في هذا السونس هذا، يعني غنخدموا بالكوادرون اللي قلنا ادو نخدموا بالهاشور ا 2 كوادرون اللي هو الثاني هو هذا اللي كنا شفنا. داكوغ. اذا نفترضوا انه في الحاله الاولى غيكون عندنا الكورون موجب في هذا السونس هذا هو هذا. اذا الكورون هنا فوق من الزيرو يعني الكورون موجب. داكوغ في هذا السونس. اذا لي زيليمون اللي غيكونوا باسون الا كان راه شفنا هو المونتاج هادو كوادرون نفس البرانسيب اللي كنا شفنا. يعني الا كان ك 1 و ك 2 باسون يعني غيدوز الكورون من هنا غيدوز من هنا غيدوز من هنا وغيدوز من هنا، يعني الكورون غيكون موجب بطبيعه الحال. وطونسيون في بتساوي لنا ها هي طونسيون في بتساوي لنا موجبه والكورون موجب والكورون غادي يتزاد. يعني الا بوبين غتبدا تشارج الكورون غادي يبدا يرتفع من المينيمال للماكسيمال. داكوغ. نفترضوا انه فتحنا هادو شكون اللي غيولي دابا باسون دي 1 و دي 2. داكوغ. يعني لا بوبين ديجا شارجي هنا في هذا السونس، لا بوبين ديجا شارجي يعني عندنا واحد الكورون ماكسيمال. داكوغ. يعني لا بوبين غادي شارجا اترافيغ على دي 1 اي دي 2. داكوغ كما شفنا قبل. اذا الطونسيون غادي يقلب للسونس ديالو، يعني في غيولي موان كيساوي موان او. ها هي في تيساوي موان او. داكوغ. ولا بوبينه كتجي شارج الكورون تيهبط، يعني كيهبط من الكورون ماكسيمال الكورون مينيمال. لا يعني الحاله الاولى اللي قلنا يعني ك 1 هنا كيخدم لنا ك 1 و ك 2 هادشي اللي قلنا ياك كيكون ك 1 اي ك 2 فيرمي. بالنسبه لهنا كنعاودو نفتحو ك 1 اي ك 2 يعني شكون اللي بغاو لي باسون هنا دي 1 و دي 2 دي 1 و دي 2. داكوغ. غادي نمشيو دابا الحاله الثانيه فاش نفترضوا ان الكورون سالب، يعني الكورون اولا الكورون نيجاتيف، يعني الكورون كيدوز في هذا السونس هذا، يعني الكورون تحت من الزيرو. شفتوا يعني الكورون هنا سالب. داكوغ. يعني تحت من الزيرو. اذا شكون اللي غيكون باسو هنا وشكون اللي غادي يكون بلوكي؟ يعني غنخدموا بهاد لي كوادرون هذاك الهاشور ا 2 كوادرون هذا الثاني هذا هو هذا، يعني هذا اللي بالغرا اللي كيبان لكم هنا بالغرا ك 1 ك لي زيليمون اللي فيه 4 خوا ك 4 دي 3 دي 4. داكوغ هو هذا. اذا الكورون في هذا السونس يعني في الاول الكورون سالب، يعني في الاول غيكون دي 4 و دي 3 هما لي باسون، يعني الكورون ملي غيدوز من هنا ياك حيت الكورون افترضناه في هذا السونس هذا غيدوز من هنا غيدوز من هنا غيدوز من هنا وغيدوز من هنا وغيرجع. داكوغ. يعني هنايا الكورون في هذا السونس يعني الكورون سالب، يعني غيكون في هذا السونس يعني غيدوز من دي 4 و دي 3، يعني دي 4 و دي 3 هما لي باسون. يعني الكورون بطبيعه الحال اش غيوقع ليه غادي يبدا يتزاد الشارج لا بوبين غتشارجا من الجهه الاخرى، يعني الكورون غادي يبدا يتزاد غيوصل لواحد الكورون اللي هو ماكسيمال، كان فواحد الكورون مينيمال غادي يوصل لواحد الكورون ماكسيمال. يلا افترضوا دابا اش غنديروا غنسدو 4 اي ك 4 غنسدو 4 اي ك 4 يعني هنا بطبيعه الحال الحاله الاولى راه بغيكون عندنا طونسيون اي هو في. داكوغ باينه ياك. غادي نمشيو للحاله الثانيه اللي غنسدو فيها 4 اي ك 4. ملي غنسدو 4 اي ك 4 يعني لا بوبين غتكون ديجا شارجي ياك، غير لا بوبين غتكون ديجا شارجي، يعني غادي اش غيوقع لها غادي شارجي. ولا حنا الكورون عندنا في هذا الصوص هذا يعني ما غيدوز من 4 من غيدوز من ك 4 ويرجع وغيمشي من 4 وغيمشي وغيرجع على سميتو، يعني غيهبط يعني 4 اي ك 4 اللي هما باسو. داكوغ.
بالنسبه لا فالور مويا يعني نفس البرانسيب اللي شفنا يعني نفس القيمه او نفس ليكواسيون اللي لقينا في الهاشر ادو كوادرو يعني لا فالور مويا نفس العلاقه. هي هنا اللي كيتختلف ان الكورون يمكن يكون بوزيتيف يمكن يكون نيجاتيف داكور. يعني كيفاش غنخرجوا هاد ليكواسيون؟ عندنا واحد ليكواسيون جينيرال اللي هو ديال لا فالور مويا اللي هي فالور مويا واحد على تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي في تي دي دو تي ياك. وهاد لانتيغرال اللي هو من 0 حتى ل تي غنقسموه على جوج من 0 حتى الالفا تي ومن الفا تي حتى ل تي. يعني عندنا من 0 حتى الالفا تي ومن الفا تي حتى ل تي غنقسموه دو انتيغرال من 0 حتى الالفا تي في كتساوي لينا او داكور ومن الفا تي حتى ل تي ناقص او. يعني من الفا تي من 0 حتى الالفا تي كتساوي لنا اي ومن الفا تي حتى تي كتساوي لنا ناقص اي. وغنحسبوا الانتيغرال وغتخرج لنا لا فالور مويان هي دو الفا ناقص 1 فوا لو طونسيون دونطري او. يعني نفس ليكواسيون اللي خرجت لنا في الهاشر ادو كوادرون يعني نفس ليكواسيون. غومارك مانتونون اون بو افوار في مويان اصغر من 0. يعني انطلاقا من هاد لا فورميلا هادي يعني نقدروا نحصلوا على في مويان اصغر من 0 يعني على حسب الاشاره ديال دو الفا ناقص دو فوا الفا ناقص 1 داكور. Le courant pouvant également être négatif. Donc, on peut avoir un sens de rotation négatif. Donc, le courant يقدر يكون حتى هو نيجاتيف يعني يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب. دونك نقدروا نحصلوا على لو سونس انفيرس. يعني الا كان موجب الموتور غيدور لينا في واحد لو سونس الا كان سالب الموتور غيدور في لو سونس الاخر. يعني هادشي لي كونديسيون هادشي اللي غنشوفوا من بعد شنو هما لي كونديسيون اللي خصهم يكونوا باش يدور في لو سونس الاول اشنو هما لي كونديسيون باش يدور الموتور في لو سونس الثاني اشنو هما لي كونديسيون كذلك باش يكون عندنا الموتور اون فريناج باغ اكزومبل اولا اون جينيراتريس داكوغ. هادشي غنشوفوا من بعد. يعني كون الفا فاريي دو 1 à 0 يعني عندما يتغير الفا من 1 الى 0 يعني الا جاب الله كنقصوا في الفا يعني غنوصل لواحد الوقت اللي غيتقلب لنا الطونسيون من ناقص او حتى لزائد او داكوغ. يعني طونسيون مويا غيتغير بين ناقص او حتى زائد او. يعني ناقص او هي الفالور مينيمال اللي كاينه فيه وزائد او هو الفالور ماكسيمال اللي كاينه فيه داكوغ. يعني بحال مثلا هنايا هاد الفا او الا شديناها يعني هاد الفا فوا تي هاد الفا فوا تي اولا هاد الفا نقول واحد من نغيروا الفا راه تنغيروا الفا فوا تي داكوغ. يعني هاد الفا فوا تي كتكون كتقرب لينا هنا للتي كتقرب لينا للتي يعني غيكون عندنا لا فالور مويا بتساوي لينا او. يعني هاد القيم اللي هما سالبين غادي يوليو منعدمين. يعني غيبقى لنا القيم موجبين غيولي عندنا طونسيون فالور مويان تيساوي او. ولكن الا كانت هاد الفا قريبه كتقرب للزيرو يعني الفا فوا تي كتقرب لنا للزيرو يعني غنمشي حتى لهنا يعني ملي غتوصل للزيرو غيولي عندنا لا فالور مويان اللي هي كتساوي ناقص او داكوغ. برانسيب دو فونكسيونمون عندنا 4 ديال الحالات. يعني هنا اللي عندنا الهاشور ا 4 كوادرون عندنا 4 ديال الحالات. اشنو هما هاد الحالات؟ الا كانت في موجبه و اي موجبه يعني هي هاد الحاله الاولى اي موجبه و في موجبه يعني في هاد الانترفال هذا الا كان عندنا اي موجب اشنو تيكون عندنا؟ الروتاسيون يعني الموتور تيخدم يعني هاد الموتور اللي هو في لا شارج كيدور روتاسيون ان بروميير سونس. يعني هاد الموتور غيدور لنا في البروميير سونس يعني اللي بحال الشكل اللي شفنا من قبل في المونتاج اللي هو هاشور ادو كوادرو نفس الشيء. غنمشيو للحاله الثانيه الكورون تيكون موجب وعندنا الكورون دائما موجب. غنمشيو دابا للطونسيون اللي هو نيجاتيف يعني بين الفا تي و تي. هاد الحاله اش تيكون عندنا؟ تيكون عندنا الفريناج اولا جينيراتريس اولا اللي سميناه يعني ريكوبيراسيون لينيرجي اولا اللي سميناه لا زون دو ريكوبيراسيون ياك. لان لا بوبين ديك الساعه كديشارجا يعني الاولى على ليموطاسيون هذه كتسمى ريكوبيراسيون. دونك الفاز دو فريناج اولا فاز دو جينيراتريس يعني الا كان اي موجب و في سالبه يعني في هذه الحاله هذه اي موجب و في سالبه يعني كنهضروا على الفريناج اولا ريكوبيراسيون ديال لينيرجي. دابا غنمشيو للحاله الثانيه فاش كيكون عندنا او سالب. فاش كيكون عندنا او سالب يعني عقلوا عليهم مزيان فاش كيكون عندنا او سالب يعني في الاول تيكون عندنا لا زون ديال ليمونطاسيون. يعني فاش كيكون عندنا او سالب و في سالبه اللي هي هذه او سالبه و في سالبه يعني زون ديال لاليمونطاسيون داكوغ. اذا الموتور غيدور لينا في لو سونس ان انفيرس يعني لو دوزيام سونس داكوغ. الحاله الاخيره اللي هي في موجبه و اي سالبه يعني دائما حنا مازال في الاي الا كانت سالبه في هذه الحاله اللي هو الا كان عندنا في موجب. يعني في هذه الحاله الاولى فاش كيكون دي 3 و دي 4 باسون داكوغ. اش غيكون عندنا في هذه الحاله؟ فاز دو فريناج اولا اللي سمينا جينيراتريس يعني غيخدم لا شارج غتخدم كوم ان جينيراتريس. دونك
لا شارج هنا اللي عباره عن الموتور. دونك هنا غيكون عندنا ريكيبيراسيون ديال لينيرجي او لا فاز دو ريكيبيراسيون، يعني لا بوبين هي اللي غادي دي شارج. يعني باش تعقلوا عليهم مزيان، الا كان الضرب بين في و اي يعني اشاره موجبه، يعني الا كان موجب مع الموجب غيكون موجب يعني البويسونس موجبه. الا كان عندنا بويسونس موجبه يعني فاز داليمونطاسيون. داكوغ. الا كان اي موجب راه السونس الاول، فاز داليمونطاسيون يعني الموتور غيدور في السونس الاول. داكوغ. الا كان الضرب بين في و اي يعني البويسونس يساوي في فوا اي. اذا الا كان في فوا اي يعني سالب، اشاره سالبه، يعني عندنا دائما زون ديال ريكوبيراسيون او اللي سميناه فريناج او اللي سميناه جينيراتريس. هنا في الحاله الثالثه باش كيكون اي سالبه و في سالبه، هنا غيكون الضرب هنا بين في و اي غيكون موجب. اذا زون داليمونطاسيون يعني غيخدم لنا كوم ان موتور، يعني روتاسيون، ولكن هذه المره في روتاسيون دوزيام سونس، لان الكورون تبدل الاشاره ديالو، يعني غيدور الموتور في السونس اخر. تفهمنا؟ وهنا في الحاله الرابعه الضرب ديالهم كيدير في فوا اي اشاره سالبه، يعني الموجب مع السالب الضرب بيناتهم غيكون سالب. اذا عندنا بما ان الضرب سالب اذا عندنا لا زون دو ريكيبيراسيون او لا فاز دو فريناج. داكور. Stratégie de commande. Et on procédait aussi à chaque période T la commande de fermeture K1 et K2 pendant 0 à entre le temps bien 0 ou alpha T, ou commande ديال K3 و K4 pendant alpha T و T. يعني بالنسبه لهاد لي زانتيريبتور اللي تنكومونديو بحال مثلا الا كان اي اللي هو موجب، حيت لي ديود حنا ما كنكومونديوش لي ديود، كنكومونديو لي زانتيريبتور هما هاد لي ترانزستور بيبولار. داكور. يعني بحال باش كيكون هاد الكورون موجب كنخصنا نكومونديو ك 1 اي ك 2، ولكن من 0 حتى الالفا تي. في الحاله باش كيكون الكورون سالب كنكومونديو ك 3 اي ك 4 اي ك 4 في الحاله اللي بين الفا تي و تي. داكور. يعني هادشي اللي قالوا لكم هنايا. اون كوموند دو فيرميتور ك 1 اي ك 2 بوندون 0 حتى تي تي من 0 حتى الالفا تي، يعني في الحاله باش كيكون هذا الكورون موجب. وكوموند كذلك لا فيرميتور دو ك 3 اي 4 من الفا تي حتى تي في الحاله باش كيكون هذا الكورون سالب. داكور. Pour t entre 0 et alpha t, si i est positif, il passe par K1 et K2 et U يساوي V. يعني هادشي اللي شفنا من قبل. إلا كان الكورون موجب بين 0 و ألفا تي، ها هي بين 0 و ألفا تي. إلا كان الكورون موجب يعني الكورون غيدوز لينا، يعني غيدوز لينا بين K1 و كحيدو ب K1 و K2 باسون، يعني غيدوز الكورون من K1 و K2 اللي غيكونوا باسون، يعني غيدوز الكورون من هنا وغيدوز من هنا وغيدوز من هنا وغيدوز من هنا، لأن الكورون موجب. داكور. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية فاش كيكون الكورون سالب، يعني دائما بين 0 تي و الفا تي. دابا غنمشيو للكورون إلا كان سالب، إل باس باغ دي 3 إي دي 4، يعني إل غيساوي لنا كذلك في. هنا الحالة الثانية اللي هي الكورون سالب بين 0 الفا تي، دائما حنا بين 0 الفا تي، دي 3 دي 4 هما اللي غيكونوا باسون، يعني دائما هنا في كيساوي لنا يو. داكور. في غيساوي لنا يو. الحالة الثانية هي هذه، إلا كان الكورون سالب يعني الكورون من غيدوز من دي 4 و دي 3. داكور. يعني الانترفال الاخر اللي هو من الفا تي حتى تي، دابا نهضروا من الفا تي حتى تي، يعني سي اي بوزيتيف، يعني نهضروا الا كان اي موجب، يعني هذه الحاله الاولى اي موجب من الفا تي حتى تي. هنا اش كيكون عندك؟ شكون تيكون باسون؟ دي 1 اي دي 2. ها هو دي 1 اي دي 2. اذا هنا طونسيون شحال بغا يساوي لنا اي ناقص في. ها هو سي اي موجبه، يعني الا كانت اي موجبه الباس باغ دي 1 اي دي 2 و في غتكون لنا هي ناقص يو. داكور. الحاله الثانيه بين الفا تي دائما و تي، الا كانت اي سالبه، ها هي بين الفا تي و تي الا كانت اي سالبه، يعني شكون تيغوك باسون ك 3 اي ك 4، يعني ك 3 اي ك 4 هما اللي تيكونوا باسون. و طونسيون في كذلك تيساوي لنا، او لا طونسيون ديال لا شارج في كيساوي لنا ناقص يو، حيت سالبه ناقص يو. هادشي اللي عندكم هنا. سي اي اصغر من صفر il passe par K3 et K4 et V كيساوي لنا ناقص يو. هذا هو الرسم التفصيلي ديال هذاك الشيء اللي كنا قلنا من قبل. يعني دابا هنايا او اون فونكسيون دو اي او لا اوميغا اون فونكسيون دو سي. هنا او هو طونسيون كذلك ديال هو في نيت، هو اللي سميناه في، يعني في يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب، يقدر يكون في يساوي زائد اي او لا في يساوي ناقص اي. هادشي اللي كنا تكلمنا عليه قبل. وهذا او، هاد او هو او، هو طونسيون او. الا كانت او موجبه يعني هنا او، يعني او اون فونكسيون، او لا كنقولوا او او لا او اون فونكسيون دو اي، او لا نقدروا نخدموا اوميغا هي الفيتاس اونغولار اون فونكسيون دو كوبل بحال. داكور.
هنا عندنا 4 كوادرون. علاش سمينا هذا الشور ا 4 كوادرون؟ لانه تيكون عندنا تيخدم لينا في لي 4 كوادرون. كوادرون نيميرو 1، كوادرون نيميرو 2، كوادرون نيميرو 3، كوادرون نيميرو 4. يعني نفترضوا انه طونسيون في موجبه، يعني في موجبه ولا في كتساوي او اولا في كتساوي او، يعني طونسيون دو لونطري، يعني طونسيون دو لونطري. يعني الا كانت او موجبه، داكوغ، الا كانت او موجبه و اي موجبه، هنا هي الحاله الاولى، في موجبه و اي موجبه، يعني روتاسيون دو بروميير سونس، يعني كيخدم لينا كوم ان موتور، يعني موتور في بروميير سونس، يعني نعتبروا السونس الاول الجي ياك، اي موجبه و اي موجبه بروميير سونس. لا دوزيام كوادرون يعني اي او اولا اللي سميناه في الطونسيون السورتي، حيت هو يقدر يساوي لنا او اولا ناقص او، اللي هو هذا او هو اي اولا ناقص اي، هنا سماوه او ياك، ولكن حنا قبل سميناه ب داكوغ. الا كانت اي موجبه اولا او موجبه والكورون اي سالب، هي هذه الحاله الثانيه، اي موجبه والكورون سالب. فين هي الحاله؟ فين هي الحاله هنايا؟ فين هي ياك؟ اش قلنا؟ قلنا اي سالبه و او موجبه اولا في موجبه و اي سالبه، هي هذه. يعني غنسموه ريكيبيراسيون دو لينيرجي، يعني غيخدم فاز دو فريناج اولا اللي سميناه جينيراتريس، ها هو غيخدم في نفس السونس، يعني نفس السونس، ولكن في هذه الحاله غيخدم كوم ان جينيراتريس، داكوغ، ولا عمليه فريناج. ديك الساعه غيدير العمليه ديالاش ديال الفريناج، يعني لا بوبين كتجي شارجا فهذاك نفس السونس اللي كان خدام فيه في الاول هو هذا. يعني الا كان او موجبه و اي سالبه يعني فريناج اولا كنسموه جينيراتريس، داكوغ. يعني غنمشيو للكوادرون نيميرو 3 اللي هو هنا عندنا هنايا عندنا اي سالبه و او سالبه، اي سالبه و او سالبه، ها هي اي سالبه اولا كنقولوا في سالب و اي سالب. اذا روتاسيون دو لا دوزيام سونس، يعني العكس ديال السونس الاول، الموتور غيخدم لينا موتور، يعني زون داليمونطاسيون او لا فاز داليمونطاسيون، غيدور لينا الموتور في السونس انفيرس ديال داك الاول، داكوغ، تفهمنا؟ دابا غادي نمشيو الكوادرون نيميرو 4، داكوغ. كوادرون نيميرو 4 اش عندنا؟ عندنا او سالب و اي موجبه اولا في سالبه و اي موجبه، ها هي اي موجبه و في سالبه. يعني عندنا لا فاز دو فريناج او لا ريكوبيراسيون دو لينيرجي اولا اللي سمينا زون ديالاش ديال ريكوبيراسيون اولا اللي سمينا جينيراتريس، يعني فريناج اولا جينيراتريس في نفس لو سونس اللي شفنا في الكوادرون نيميرو 3، ولكن غيخدم كوم ان جينيراتريس، يعني العمليه ديال الفريناج، يعني او اصغر من زيرو اولا في اصغر من زيرو و اي موجبه، داكوغ.